خجلا يوشيها الخمار، كلؤلؤة يضللها المحار، بدت والسمت يقطر من خطاها، وقد حلى شمائلها الوقار. بدت خجلا يوشيها الخمار. وأنت أيضا أيتها المشتاقة المستبشرة، إذا أردت أن تكوني من أهل الجنان فاسمعي بعضا من صفات نسائها. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بنسائكم من أهل الجنة؟ الودود الولود العؤود، التي إذا ظلمت قالت لزوجها: هذه يدي في يدك، لا أذوق غمضا ولا أنام حتى ترضى. وقال أيضا مبشرا الصادقات القانتات المطيعات: إن المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. فماذا تريدين؟ فماذا تريدين؟ بل اسمعي هذا الخبر العجيب من الرسول الحبيب. قالت عائشة رضي الله عنها: جاءتني امرأة معها جاريتان أو ابنتان تسألاني حاجة، فلم أجد عندي غير تمرة واحدة فأعطيتها إياها، وبدل أن تأكلها قسمتها بين ابنتيها ثم قامت وخرجت. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته عائشة بخبرها مع ابنتيها وأخبرته بفعلها، فقال: إن الله قد تعجب من فعلها، وإن الله أوجب لها بها الجنة. إن الله أوجب لها بها الجنة وأعتقها بها من النار بتمرة. يا حليم يا غفار، أمة الله، إن أردت أن تكوني من أهل الجنان فاسألي خديجة، واسألي فاطمة، واسألي أم عمارة والغميصاء، واسألي الصادقات المؤمنات، وسيري على طريقهن يا رعاك الله. اعلموا أيها المشتاقون، اعلموا أيها المستبشرون، أن منازل الجنة إنما تكون على قدر الاجتهاد هنا في الدنيا. إن منازل الجنة إنما تكون على قدر الاجتهاد هنا في الدنيا. فوا عجبا من مضيع لحظة فيها، فتسبيحة واحدة تغرس لك بها شجرة أكلها دائما وظلها. فالبدار البدار، فالبدار البدار. بدت خجلا يوشيها الخمار، كلؤلؤة يضللها المحار، بدت والسمت يقطر من خطاها، وقد حلى شمائلها الوقار.